بسم الله الرحمن الرحيم قال علي بن زيد رحمه الله تعالى: كان الى جانبي رجل ذمي وكنت في شهر ربيع الاول ادعو الفقراء واعمل مولدا للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال لي ذلك الذمي لم تفعل في هذا الشهر دون غيره فقلت فرحا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لانه ولد في هذا الشهر فجعل يهزا بي فعز علي ذلك ووجدت من ذلك امرا فلما نمت في تلك الليله رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فقال لي ما بك فاخبرته بخبري مع الذمي فقال لا تهزن فانه ياتي اليك ودن وهو مؤمن قال فاستيقظت وقد تزايد وجدي وانا انتظر انجاز وعدي والصحب المدامع قد جرت على خدي واذا بالباب يطرق والذمي يقول افتح فقد زال صدى قلبي ان كان الحبيب قد كان عندك فالبارحه قد كان عندي قال ففتحت له الباب فدخل وهو يقول لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له ما شأنك قال رايت الليله رجلا حسن الوجه طيب الرائحه عظيم الهيبه عزج الحاجبين سهل الخدين واذا تكلم فعليه البهاء واذا صمت فعليه الوقار حل المنطق اذا طلع تقول هذا البدر المنير واذا مشى يفوح منه المسك والعنبر ما حسن وجهه وما اطيب رائحته فاردت ان اقبل يدي قال اتقبل يدي وانت على غير ديني فقلت من الذي من الله علي بك قال انا الذي ارسلت رحمه للعالمين انا سيد الاولين والاخرين انا محمد صلى الله عليه وسلم من النبيين ورسول رب العالمين فقلت لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ففتح يديه وعانقني ثم قال هذه الجنة وذاق القصر لك فقلت ما علامة ذلك قال أن تموت غدا قال صاحب الحكاية فبينما هو يحدثني وإذا بالباب يطرق وقائل يقول إن كنت أن دخليت يوما باللقاء زال الجفا عنا وقد زال الشقا فقلت له من هؤلاء؟ قال زوجتي وابنتي، قال فدخلتا وهما تقولان لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهما كيف ايمانكما؟ قالتا رايناه كما رايت راي عين وان كان وعدك بقصر فقد وعدنا بقصرين، قال فمات الرجل في الوقت وفي الغد ماتت ابنته وفي اليوم الثالث ماتت زوجته رحمهم الله تعالى ورحمنا معهم الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وغفر عن ذكره الغافلون صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا ربي صل على النبي محمد منزل الخلائق من جهنم في غدي أحيا ربيع القلب شهر المولد كل الأنام بذكر مولد أحمد يا رب صل على النبي محمد منزل الخلائق من جهنم في غدي جاءت لمولده الش في بشائر وخوارق العادات ليلة مولدي يا رب صل على النبي محمد منزل الخلائق من جهنم في غدي آياته والمعجزات كثيرة شهدت بصحتها عقول الحسدي يا رب <applause> صلِّ على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي البدر شك بأمره والشمس إذ غربت له ردت بغير تردد يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي والوحش والأشجار كالسجدت له Wiley. إِهِكَ تَشَهُدِي يَا رَبِّ صُلِّ عَلَى النَّبِي محمد مُنْزِلَ الْخَلَائِقِ مِنْ جَهَنَّمَ فِي غَدِي وَمِنَ الْيَسِيرِ سَقَى وأطعم جَيْشَهُ حَتَّى اكتفوا وَيَسِيرُهُ لَمْ يَوْفَدِي يَا رَبِّ صُلِّ عَلَى النَّبِي محمد منزل خلائق من جهنم في غدير وله البصيله والفضيله والعلا ومقامه المحمود يوم الموعد يا ربي صل على النبي محمد منزل خلائق من جهنم في غد اوصافهما يمدهي تعدادها فالمدح يقصر عن بلوغ المقصد يا ربي صل على النبي منزل خلائق من جهنم في غادي يا سيدة سادة جئتك قصيدا أرجو ما كفا لا تخيب مقصدي يا ربي صل على النبي محمد منزل الخلائق من جهنم في غدي قد حل بيما قد علمت من الأذى والظلم واللوع في الشديد فأسعدي يا ربي صل على النبي محمد منزل الخلائق من جهنم في ودي مالي سواه بلديك وصيلته فمن علي بفضل جودك أسعدي يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في وادي إني نزيلك والنزيل لديك يا خير الأنام بكل خير يغتدي يا رب صل على النبي محمد منزل خلائق من جهنم في غد فعليك منا كل وقت دائما ازكى الصلاه مع السلام سرمدي يا رب صل على النبي محمد منزل خلائق من جهنم في غد وعلى صحابتي كالكرام جميعهم والتابعين لهم بخير فاجهدي يا رب صل على النبي محمد محمد منزل خلائق من جهنم في غدي